السلام عليكم الطلبة، مرحبا بكم في فيديو جديد. اولا قبل ما نبدا الفيديو ديالي كنعتذر منكم على انني لحقت هذا الفيديو معطل بزاف، حيتاش وقعت واحد الحاجه اللي ما كناش ناويين عليها، وكنا عاوين اننا نلوحوا الفيديو بكري. الساعه وقعت واحد الحاجه اللي فري حنايا ما كناش عاوين عليها، ولكن الحمد لله قدر الله ما شاء فعل. الحمد لله خرجت سالمه في الاخر. دونك عليا تعطلنا عليكم، ما لحناش البارح وعاد لحناه اليوم ان شاء الله. نتمنى انكم تستافدوا من هذا الفيديو هذا كامل. نخليكم مع الفيديو تهلاو، وراكم كلكم عارفين شنو وقع البارح في لافاك، لهذا هو السبب اللي ما خلاناش نوصلوا نلوحوا لكم الفيديو في الوقت اللي قلت لكم نلوحوا. يلا تهلاو في راسكم اخوتي، وسمحوا لنا بزاف على التعطيل، الله يعاونكم. بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم طلبة الكرام. تحية لكم خاصة من قلب القلعة الحمراء، جامعة دار المراز فاس. فالجامعة اللي كتعد أول جامعة عصرية في المملكة المغربية. اليوم إن شاء الله نحاول أننا نبارطاجيو معكم موضوع يعني اللي كيتسناو من بزاف ديال الطلبة منا، وهو بما يتعلق على التي بي ديال البيوموليكولير في البارتي ديال الكالكول. بارتي الكالكول بزاف ديال الطلبة كيعانيو من مشكل منها، وحنا ان شاء الله غنحاولوا اننا نبارطاجيو معكم داكشي اللوب ديال الحساب، ونعطيوكم يعني كيف ما قلت لكم في الفيديو اللي داز، نعطيوكم العاصر ديال الحساب. كلشي بزاف طلبه وصلنا بزاف د الميساجات منكم انكم يعني فهمتوا لي مانيبيولاسيون ديال بروميير سيونس دوزيام سيونس بطريقه زوينه بزاف، وهادشي كيفرحني وكيخلينا انني نقدم لكم بزاف د الحوايج. دونك ما عليكم الا نتوما انكم تساندونا بطريقه زوينه منكم. فالطريقه اللي غتساندونا منها هي انكم تابونا وتوصلوا لنا لاشين الاعداد محترمه منكم، وانكم توصلوا بطريقه يعني مرتبه كبيره. فخليكم معنا. دونك بالنسبه للبلان دو طرافاي ديالنا ديال هاد لا سيونس هادي، هو اننا غنفكركم بداكشي اللي دوزنا بزاف، غنفكركم باغ دي فاسون، يعني غنفكركم في الانتيغي ديال كل حاجه دوزناها، وخصكم ترجعوا على الفيديوهات اللي مازال ما تفرجتش الفيديوهات اللي دازو. يعني غادي تكون غنهضروا على كومون ترانسفير اون بكتيري ان اوتر، غنهضروا على لي كارت دو ريستريكسيون، كومون نفي لي كارت دو ريستريكسيون. بزاف ديال لي ستوديون كنسولونا على كارت دو ريستريكسيون كومون في، غادي نحاولوا نشرحوها، او ميم طون غنحاولوا نشرحوا حتى لي كالكول كيما هضرت معاهم. فدونك بالنسبه للترانسفورماسيون عندنا دو تيب ديال ترانسفورماسيون، عندنا ترانسفورماسيون اللي كتكون ناتوريل، وعندنا ترانسفورماسيون اللي كتكون ارتيفيسيال. بالنسبه للناتوريل كتسولي على بكتيري لوي ميم، بالنسبه للترانسفورماسيون ارتيفيسيال سي نو كي نو فابريك. بالنسبه ليكزامبل اللي خدينا ديال لي بكتيري ارتيفيسيال، هو دي لا بكتيري ديال ايشيريشيا كولي. ايشيريشيا كولي غادي خصنا نرجعوا لا بكتيري على ليتا كومبيتونت بالمانيبيولاسيون اللي شفتو في الحصه اللي فاتت. دونك من قبل ما نرجعوها على ليتا كومبيتونس كنديروا المانيبيولاسيون، خصكم ترجعوا لا فيديو بريسيدون. ابخي ملي غادي نرجعوها ليتا كومبيتونس غادي نديروا لها غادي نحاولوا نديرو ترانسفورماسيون بلادسوربسيون. بروميير شوز هي ملي كتجينا لي بكتيري كتجينا على باروا دي سيلول بكتيريال، ومن بعد ابسوربسيون هي ملي كتبينيتري لنا داك لي بلاسميد كيتبينيتراو لداخل، ولكن كوم ان رومارك لان ان سول بلاسميد هو اللي كيدخل لنا على الانتيريور دي سيلول بكتيريال. دونك من بعد ملي كيدخل ان سول بلاسميد هو اللي كيتريبليكا اوتونوم. دونك ومن بعد دابا غادي ندوزو لا فريكونس ديفيكاسيتي. خليكم معنا. نبداو الكالكول بالنسبه للفريكونس ديال الترانسفورماسيون. بالنسبه اول حاجه عندنا واحد ليكزامان غنخدموا عليه وناخذوكم ان اكزامبل باش نخدموا عليه. قلنا ترانسفورماسيون دو لا سوس TG1 اشيريا كولي اي réalisé avec une efficacité. هما عطاونا ليفيكاسيتي يعني ما غنحسبوهاش دابا في التمرين هذا اللي هي 10 أس 4، حنا ما غنحسبوهاش دابا. معطانا اون ميلونجون 200 ميكرويتر دو سيلول كومبيتونت، يعني عندنا واحد هنا درنا فيه 200 ميكروليتر ديال سيلول كومبيتونت بليس افيك 10 ميكروليتر سوليسيون ADN. ها 10 ميكروليتر د سوليسيون ADN مزيان. عاد 790 ميكروليتر ديال الميليو LB، 790 ميكروليتر ديال الميليو LB مزيان. ها هو LB من تحت، قلنا درنا ميليو LB هادشي هذا. دونك شنو قالوا لنا من بعد واحد اينور في 37 درجه كنديروا
كناخدو من هنايا 50 ميكرولتر، كناخدو 50 ميكرولتر تبع مع الميلونج ترانسفورمون، كنديروه في ميليو سيليكتيف. ميليو سيليكتيف شنو كيعني؟ يعني اننا نشوفو غير ترانسفورمون. علاش كنعرفو ميليو سيليكتيف؟ علاش؟ حيت فيه ال بي بليس لامبيسيلين. لامبيسيلين هو لا بكتيري ريزيستونس على لامبيسيلين. دونك منين كنديرو لامبيسيلين لي بكتيري بوسون، هذوك لي بكتيري لي ترانسفورمون كيبوسيونا وتما كيبان لنا بانهم ترانسفورمون. هذه اول حاجه. بالنسبه للميليو سيليكتيف كنلقاو فيه ترانسفورمون مزيان. شحال لقينا من كولوني منين هذا؟ لقينا فيها 25 كولوني مزيان، لقينا فيها 25 كولوني. من بعد خدينا 50 ميكرولتر تبع مع الوحدات هادي وهادي، 50 ميكرولتر دو ميلونج ترانسفورمون ديليناها فوا دي بويسونس 4 موان 4 ياك. خدمنا في ميليو نون سيليكتيف. دونك شنو كتعينا هادي؟ غنلقاو فيه لي ترانسفورمون بليس نون ترانسفورمون. علاش؟ حيتاش ما فيش لامبيسيلين مزيان. دونك احنا فهمنا شحال لقينا من كولوني. لقينا فيها 250 كولوني، لقينا فيها 250 كولوني. دونك باش نحسبوا الفريكونس العلاقه فين هي؟ العلاقه الفريكونس كتساوي النومبر ترانسفورمون على لو نومبر توتال. باش نحسبوا الفريكونس كنديروا النومبر ديال ترانسفورمون على النومبر توتال كتساوي لنا اول حاجه خصنا نوحدوا هادو. ما يمكنليش نحسب النومبر ترانسفورمون حيت كنحسبوا النومبر ترانسفورمون كنحسبوها في الميليو سيليكتيف، والميليو سيليكتيف كناخذوا منه 50 ميكرولتر. ودونك ما يمكنليش انا ناخذ من هنا نحسب 50 ميكرولتر ولا نحسب 100 ميكرولتر. دونك ضروري خصني نوحد هادو. هاد لوكا ديالنا هما جاو موحدين، هما ديجا جاونا موحدين. دونك ما نضربوش فيهم تماره. نشوفوا كواحد اخرى اللي غيكونوا مختلفين من بعد ان شاء الله. دونك هنايا 50 ميكرولتر كنديروها لا بوزي بعد لي سيلي ترانسفورمون. وي غنحطوا لي سيلي ترانسفورمون اللي هما 25. هما فينا هما 25 كولوني بار 50 ميكرولتر. وغناخذوا هنايا شحال 250 كولوني بارياج بار 50 ميكرولتر. مزيان. 25 شنو هنايا في الميليو نون سيليكتيف كنديرو هنايا حيت هو اللي فيه النومبر توتال. هو في الميليو نون سيليكتيف ياك. في الميليو نون سيليكتيف شنو كنديرو؟ كناخذوا النومبر توتال هو 250 وكنضربوه في الفاكتور ديليسيون اللي هو 10 أس 4. يعني في هذه اللحظه هذه ما ضربناش في 50 حيت عندنا الفوليم موحد. ما ضربناش في 50 حيت بزاف لي زيتيديون غالطين فيها ودايرين هنايا 50. راه ما كنضربوش في 50 حيت علاش؟ حيت هادو عندنا ديجا موحدين. ما يمكنناش هما ديجا مريقلين. اش صافي ما احتاجنا. فوقاش كنضربوا هنا في 10 ولا في 5 ولا شي حاجه كنضربوا ملي ما كيكون عندنا هادو. كيقول لك اون برون اون اجوت 50 ميكرولتر ميلونج ترانسفورمون، والاخر كيقول لك اون اجوت 100 ميكرولتر. دابا هنايا خصني نريقلهم. باش غنريقلهم باللعب نحاول ريكي. المهم تريقلي هادي وتخدم. من بعد ملي كنخدمو شحال كتجينا واقيلا؟ كتجينا 2 في 10 أس ناقص 5. هذا ليكزيرسيس الاول. نشوفوا ليكزيرسيس الثاني. بالنسبه للفريكونس ما عندوش يونيتي. لا الفريكونس ما عندوش يونيتي. ليفيكاسيتي عندها يونيتي ديالها. دابا غنمشيو نخدموا اكزامبل واحد اخر باش تفهموا اكثر. دابا غنمشيو للتمرين الثاني اللي غنخدموا فيه حتى هو بحالو. غناخذوا حتى هي قلنا ام ال فيه الميليو ديالنا داك التخربق اللي كنخدموه كامل فيه. من بعد شنو غنديروا؟ غناخذوا 100 ميكرولتر. هذه غناخذوها في الميليو نون سيليكتيف ياك. غنديليوه في 10 أس ناقص 6. هذا واحد ليكزام واحد اخر. هذا ليكزام واحد اخر خدامين به. غنديليوها 10 في أس ناقص 6. غادي نلقاو 50 كولوني مزيان. خدينا عاوتاني 100 ميكرولتر واحده اخرى. للاسف عاوتاني لقيت هنايا نفس لا كونتيتي خدينا. غادي نديليوها دي فوا
10 فوا سيغ ميليو قلنا سيليكتيف غادي نلقاو 100 كولوني. دونك باش نحسب هنايا الفريكونس كي غندير الفريكونس قلنا هو النومبر ديال ترانسفورمون على النومبر توتال ديال لي بكتيري. النومبر ترانسفورمون شنو معنى فين هو الميليو فين هو الميليو سيليكتيف؟ هذا هو الميليو سيليكتيف هو هذا الميليو سيليكتيف هو اللي فيه ترانسفورم عندي 100 ولكن صبر هاد 100 راه بانت لنا تدلينها في 10 فوا يعني نقول له دا 100 في 10 حيت ديريناها في 10 فوا باش تبان لنا هاد 100 كولونيك وخليناها ما غتبان حتى شي كولوني. ولا كان عندنا في ليطا نورمال شحال تكون عندها تما؟ انت نورمال ما كاينش ديليه ما كاينش ديلي تكون انا عندنا حاطه 100 صافي غير 100 بلا 10 لا ديك ان فوا ملي تكون ان فوا تكون 10 ولكن حنا ما ذكرهالناش انا ما عارفينش الو غنديرو 100 في 10 100 في 10 صافي هو ما ذكرهالناش تما. النومبر ترانسفورمون شنو غنديرو ناخذ النومبر توتال اللي هو 50 كولوني وغنضربوه في 10 أس 6 نون ترانسفورم. هاي مزيان نومبر توتال فيه ترانسفورمون نون ترانسفورمون. دونك ها انا ما ضربتش عشان في وحده ما ضربتش في 10 ولا تقريبا باش داك اللعبه اللي كنديرو باش نريغليو حيت علاش حيت هما ديجا مريغلين هنايا خديناهم مريغلين صافي كتكمل حسابك حتى هي كتجي واقيلا 2 في 10 أس ناقص 5 ناقص 7 يمكن لا ناقص 5. المهم الكالكيل وصافي بقى الكالكيل هو اللي تقادو. دابا هنايا كنطلبوا لنا ليفيكاسيتي هنايا كي غنديروا ليفيكاسيتي هنا طلبوا لنا ليفيكاسيتي صبر نحطوا لكم لي دوني ديال ليفيكاسيتي شحال عطاونا بوزي. المهم اخوان وصلنا ليفيكاسيتي كي قلت لكم خدينا لي دوني ديالنا هي 5 ميكروليتر ديال سوليسيون دا دي ان ا 10 نانوغرام بار ميكروليتر. اول حاجه كنكتبوا العلاقه ديالنا ليفيكاسيتي est égal هي le nombre de transformants على le nombre على 1 microgramme d'ADN 1 microgramme d'ADN. donc باش نحسبوها كنديرو 1 microgramme d'ADN 1 microgramme d'ADN est égal quoi كناخدو هاد 5 ميكروليتر ديال سوليسيون d'ADN كنديرو 5 ميكروليتر لا فوا 10 نانوغرام بار ميكروليتر. هادو فين لقيناهم كما كتشوف في التصويره دابا قدامكم هادو هما لي دوني ديال هذا كيقول لك باننا درنا ان ام ال خدينا 100 ميكروليتر ديال 100 ميكروليتر من ان ام ال درنا ليطالمون في واحد ديليسيون في دي موان 6 في مليون نون سيليكتيف كيعطينا 50 كولوني وخدينا عاوتاني 100 ميكروليتر وحده اخرى ديلي 10 فوا درناها في مليون نون سيليكتيف كيعطينا 100 كولوني. حسبنا لو نومبر دو ترانسفورمون قبيل حسبنا الفريكونس قبيله هي نومبر ترانسفورمون نومبر توتال لقيناها هي 2 في 10 أس ناقص 5. دونك دابا ملي كنجيو نحسبو ليفيكاسيتي كنديرو 1 ميكروغرام دا دي ان ايتيكال 5 ميكروليتر فوا 10 نانوغرام بار ميكروليتر كتساوي لنا هي هادشي لنا هاد الميكروليتر مع الميكروليتر كتبقى لنا 5 في 10 اللي هي 50 نانو غرام اللي هي 50 في 10 أس ناقص 3 ميكرو غرام. باش كنباسيو من نانوغرام لميكروغرام كنضربو في 10 أس ناقص 3. دونك صافي سالينا حنا عرفنا 1 ميكروغرام دا دي ان شحال كيساوي كنخرجو بالميكروغرام نردوه. بعد مرات كيعطيك لي دوني كيعطيهم لك بالميكروغرام بلا ما تحتاج انك تردهم صافي باش تخدم بها النساء ملي كيعطيك بالنانوغرام فخصك تخدم بها هكا. دونك كمل معنا قلنا كنكملو كنديرو دابا ليفيكاسيتي est égal nombre transformé هو 100 fois 10 على 50 10 على بويسونس موان 3 اللي كتساوي لنا كنديرو هكا كنديرو 100 ألف على 50 في 10 أس ناقص 3 كتجينا 2 10 أس 4.
دونك دابا غادي ندوزو ليكزامبل اللي كان دارنا البروف في الريفيزيون اللي كان دارها مؤخرا، وغادي نحاولو نحسبو تما الفريكونس كي دار حسبو، و ميم طون نحسبو حتى ليفيكاسيتي كيف دار حسبها. وغادي ندوزو ايضا نحسبو الا بقى عندنا شي وقت باش منزيدش نطول عليكم بزاف، نحسبو حتى الفريكونس اللي كان دارنا في ليكزامبل ديال في الريفيزيون. دونك دابا ندوزو ليكزامبل د الريفيزيون نحسبوه، ونتمنى ان الفكره تكون وصلت وتعرفوا تخرجوا التمارين ديالكم. ليكزامبل اللي كان دار لينا البروف في الريفيزيون، فخدنا ام ال هنايا، خدينا منها 100 ميكروليتر، 100 ميكروليتر ايطاليناها في ميليو سيليكتيف، كعطينا 150 كولوني، سي ان ديليي اون فوا. منين ديليينا 10 فوا كتعطينا 1500، شي اون فوا 150 نضربنا في 10 عطاتنا 1000، ضربنا 150 في 10 عطاتنا 1500، هادي ديليي 10 فوا. مزيان. خدينا واحد 100 ميكرويتر وحده اخرى ديلينياها في لو بويسونس 10 بويسونس موان 5، عطاتنا خدينا منها 10 ميكرويتر ايطاليناها في مليون نون سيليكتيف عطاتنا 150. مزيان. هادو هما. دابا نمشيو نحسبو وبعد قبل ما ننسى كان عندنا 5 ميكرويتر ديال البلاسميد، وعندنا الاخر 5 نانوغرام بار ميكرو لتر، اللي باش مننساش نحتاجوها في ليفيكاسيتي هادي. المهم هنايا شنو غنمشيو نحسبو، غنمشيو عندنا اول حاجه شنو هي؟ اول حاجه هي الفريكونس غنحسبوه. واش نخدمو على 100 ميكروليتر، يعني هم عندنا هنايا 100 وعندنا هنايا 10، فهمتوني؟ حنا خدينا 10 ميكروليتر، خصنا نردوها 100 ميكروليتر، خصنا نضربو هادي في 10، يعني نضربوها تولينا 1500. المهم كي غندير حنا نجي نوريكم انا كي غندير. قلنا النومبر دو ترانسفورمون، النومبر ديال ترانسفورمون على لو نومبر توتال دي بكتيري. النومبر ديال ترانسفورمون غنديرو هكا، النومبر ديال ترانسفورمون قلنا هو الميليو سيليكتيف. الميليو سيليكتيف غناخدو غير ديال اون فوا غنديرو غير 150، يعني هنايا عندنا 150 خدامين في 100 ميكروليتر. دونك هادي غنضربوها في 10 هنايا، يعني 150 في 10، يعني 150 في 10 فوا 10 على بويسونس 5. فمنين كنحسبوها كنلقاوها، غنشوفو شحال ملي كنحسبوها كنلقاوها 10 موان 5، كنلقاو البويسونس 10 موان 5 موان 6، 10 موان 6 هي هادي بالنسبه للفريكونس. الثانيه بالنسبه ليفيكاسيتي كما درنا عاد دابا، قلنا بان شنو هي ليفيكاسيتي، هو النومبر ديال ترانسفورمون على 1 ميكروغرام d'ADN. ان سول ميكروغرام d'ADN شنو قلنا كتساوي لنا؟ قلنا بان عطينا هادي 5 ميكروليتر بلازميد و 5 نانوغرام، يعني هي 5 ميكروليتر فوا 5 نانوغرام بار ميكروليتر. 1 نانوغرام شحال كتساوي لنا؟ هي 25، 5 في 5 25، غتمشي لنا هادي مع هادي غتبقى لنا 25 نانوغرام، اللي هي نضربوها في 10 أس ناقص 3 باش تولي لنا ياش، باش تولي لنا بالميكرو غرام، اللي هي 0.025. نتأكد، 25 في 10 أس ناقص 3 اللي هي 0.025. مزيان. ملي كنمشيو ليفيكاسيتي شنو كنديرو؟ ليفيكاسيتي كنديرو نومبر دو ترانسفورمون اللي هما شحال؟ نومبر دو ترانسفورمون هما 150
ناخدوهم ديليي 10 فوا. ملي كنجيو نحسبو ليفيكاسيتي كناخدو ديليي 10 فوا 1500 سيغ سيغ 0,025 كتعطينا شحال تعطينا 1500 مقسومة على 0,025 عطينا 6 في 10 أس 4 6 في 10 أس 4. فكنتمنى انكم تكونوا فهمتوا هاد لي كالكول هادو، فهمتوا كلشي بما يخص دي بي. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا هاد القضيه هادي. فدابا غادي ندوزو لواحد القضيه مهمه بزاف تقدروا تستافدوا منها ان شاء الله. غنوريكم كيفاش تحسبوا الموين ديال لي ميليو. انا نوريكم موين كيفاش تحسبوه. بحال دابا عندكم لي كولوني بالنسبه لي دو ميليو، بحال دابا عندنا دو ميليو سيليكتيف وعندنا في اون ميليو خدينا منه 100 ميكرو لي 100. ناخذ لكم ليكزامبل اللي دارنا السد ونخدموه انصامبل. هانتوما جي ايطالي دون دو ميليو سيليكتيف. ناخذ هنا 100 ميكرو لتر وهنا غادي ناخذ 200 ميكرو لتر. دابا هنا كيفاش نحسبوا لي موين. اوكي 100 ميكرو لتر عندنا هنايا 60 ترانسفورمون هنايا اللي بانوا لنا، وهنايا 140 ترانسفورمون. هذا بالنسبه دو ميليو سيليكتيف. اوكي يعني هنا شنو كتعني لنا؟ كتعني لنا بان 60 ترانسفورمون بار 100 ميكرو لتر، يعني خدينا 60 ترانسفورمون بار 100 ميكرو لتر. يعني فهمت هاد القضيه؟ هنايا عندنا 140 ترانسفورمون بار 200 ميكرو لتر. مزيان هاد القضيه. هنايا باش نقادهم خصنا نرجعوهم هنايا مقادين. شنو هي احسن طريقه؟ اسهل طريقه اما هنايا نملتيبي في جوج، اما هنا نقسم على جوج. مثلا نقسم على جوج هنايا شحال تولي لنا 70 ترانسفورمون سيغ 100 ميكرو لتر. هنايا 60 ترانسفورمون سيغ 100 ميكرو لتر هي. يعني الا جينا نحسبوا الموين بعداتي هنايا، الموين هو 60 بلس 70 على جوج اللي هو 65. كنظن 65 يعني 65 هنايا. دابا هادو 65 ترانسفورمون بار 100 ميكرو لتر. يا الا بغينا نحسبوه في 1000 ميكرو لتر ام اش كنديرو لهم نضربو هادي في 10 وهادي في 10 تولينا هي 650 ترانسفورمون بار 100 ميكرو لتر. هادي غير كيفاش كنريكلو الحساب. بحال دابا هادي عندنا 100 وهنا 200. شتي الطريقه كيفاش ريكلت بها الحساب وصافي. هاد الموين غير حسبتو لكم باش تعرفوا كيفاش تحسبوا الموين، اما غالبا ما كيطلبوش لي موين. هكا كنحسبوا كيفاش كنريكلو ما بين 100 200. هو الاغلبيه كيعطيو هنا 200. هكا كيفاش كنريكلو الحساب ديالنا. دابا غادي ناخذ واحد ليكزامبل اخر كيفاش نريكلو الحساب ديالنا. كيفاش نريكلو الا كان عندنا بحال دابا ديفيرون كيفاش كنريكلوهم. بحال دابا عندنا امل خدينا من هنايا 100 ميكرو لتر ودرناهم في ميليو سيليكتيف وعطاتنا 150 ترانسفورمون. هنايا خدينا شحال؟ خدينا 10 ميكرو لتر. 10 ميكرو لتر ديلينياهم في 10 أس ناقص 5 عطاتنا شحال؟ 150 بكتيري. علاش هنا قلت ترانسفورمون هنا قلت بكتيري؟ حيت هنا ترانسفورمون كيخرجوا لنا غير لي بكتيري ترانسفورمون، وهنايا 150 بكتيري اون جينيرال كيخرجوا لنا ترانسفورمون بلس لي نون ترانسفورمون. مزيان. شنو قلنا ديلي وكدا وهادشي كامل. دونك هنايا شحال عندنا 150 ترانسفورمون سيغ 100 ميكرو لتر. هنا شحال عندنا 150 بكتيري سيغ ياش
سيغ 2 ميكروليتر. دونك باش نريقلوها نردوها 100 بحال هادي، هي 1500 بكتيري سيغ 100 ميكروليتر. دابا ممكن نحسب الفريكونس ساهل، ما نزيدش عاد نتعقد مع شي حاجه. الفريكونس كيتحسب بالنومبر دو ترانسفورمون اللي هي 150 على 1500 في 10 أس، في 10 أس شحال عطينا؟ ناقص 5. بزاف يقول لي في 10. سيدي في 10 هي الزيرو هادي درت هنا، هي 150 في 10 أس ناقص 5 في 10. فهمتوني؟ بغيت نزيدها نزيد 1 اميل هنايا، غادي نقاد 1 اميل نضرب هنا في 10 ونضرب هنا في 10، هاي كنريكلو الحساب ديالنا. دونك سالينا لي كالكول. كنتمنى كلشي يكون واضح، كلشي يكون مفهوم. طولنا عليكم فيديو بزاف، نتمنى الفكره تكون وصلت لبزاف د الناس، وان شاء الله بالنسبه للبارتي ديال اللي طلبوني لي زيتيديون باش ندير لا كارت دو ريستريكسيون، غادي تكون سواء كانت قبل اللوحه الاولى واما غنلوحها مور هذا الفيديو هذا ان شاء الله، بالنسبه للطلبه اللي مازال ما فهموش لا كارت دو ريستريكسيون. دونك ما تنساش انكم تبارطاجيو وتعاونونا في لاشين، تعاونوا بزاف الحوايج وتوصلونا البلاصه اللي نستاهلوا ان شاء الله. ونتمنى ان تدعيو معنا وتهلاو لي فراسكم. والله يجيب التوفيق ان شاء الله. وسمحوا لي بزاف على الروتار اللي درت. وهذا الفيديو هذا كنت باغي نصورو، كنت باغي هذا النهار اللوح زعما فين دابا كنصور بالليل، ولكن جات الظروف اللي ما خلاتناش اننا نكملوا التصوير في الصباح وما خلاتناش اننا نلوحوا هذا النهار بكري. دونك سمحوا لنا بزاف والسموحات. بسلامه.